مصر أم الدنيا. عند سماع هذه العبارة نتساءل من قائلها، ولماذا قيلت، ومتى قيلت؟ وهي أيضا من العبارات التي تطلق ويقصد بها مصر، فعندما تسمعها مباشرة عقلك وقلبك يترجمها إلى مصر الحبيبة. وبالبحث وجدت تفسيرين. الأول إن أصل التسمية يعود نسبة إلى السيدة هاجر زوجة سيدنا إبراهيم عليه السلام، وهي كانت من مصر، وتزوجها سيدنا إبراهيم ثم انتقل للجزيرة العربية، وتم تعميرها ورفع قواعد البيت العتيق، فكانت التسمية نسبة إلى السيدة هاجر أم سيدنا إسماعيل عليه السلام. أما التفسير الثاني فيعود إلى ما قاله الرحالة ابن بطوطة في كتابه تحفة الأنظار في غرائب الأمصار وعجائب الأسفار، وهو كتاب يصف رحلته التي استمرت تقريبا 30 عام، وعندما وصل مصر تقريبا في العام 1325 قال عنها: ثم وصلت مصر وهي أم البلاد وقرارة فرعون ذي الأوتاد، ذات الأقاليم العريضة والبلاد الأريضة، المتناهية في كثرة العمارة، المتناهية بالحسن والندارة، قهرت قاهرتها الأمم، وتمكنت ملوكها نواصي العرب والعجم. وهذا كان وصف ابن بطوطة المغربي عندما وصف مصر منذ ما يقرب من 700 عام في كتابه الذي سجل وترجم لعدة لغات. وصفها بأنها، وصف مصر الحبيبة بأنها أم البلاد، وحدد أسباب هذه التسمية كما سبق وذكرناها من حيث وجهة نظره ورؤيته بعينه.